بين ضريبة الواتساب وبواخر الموت انهار النظام الاقتصادي بلبنان. بس الرهان انه ثورة الجياع رح تقوم لما الدولار يصير ب3 و5 و8000 ليرة سقط. من تظاهرات مليونية لاعتصامات خجولة، علاقة الثورة بالشارع معقدة. نجحت المعارضة بفرض خطابها، بس فشلت بالحفاظ على الزخم الشعبي وتغيير الواقع السياسي. جزء من الجواب على هاللغز هو قوة النظام السياسي والاقتصادي يلي استخفت فيه كتير من مجموعات معارضة. بس جزء تاني من هالجواب بيتعلق بالمعارضة نفسها، اختلافاتها السياسية ووضعها التنظيمي. ممكن نحدد انطلاق الدينامية السياسية يلي أدت ل 17 تشرين بالعام 2011 مع اندلاع الثورات العربية. بوقتها طلعت بلبنان مظاهرات تحت عنوان إسقاط النظام الطائفي، ضمت آلاف المواطنين وانتهت بعد كم أسبوع بانقسامات سياسية حادة. من بعدها طورت الحركة الاعتراضية رغم خلافاتها السياسية ووضعها التنظيمي، واستغلت تخبطات النظام لتعمم خطابها على الرأي العام. الشعب يريد إسقاط النظام. 14 و8 عملوا البلد دكانة، وصولاً لكلهم يعني كلهم. شعارات كانت هامشية وانفرضت تدريجياً من خلال المظاهرات ضد التمديد ومعركة سلسلة الرتب والرواتب والحراك المدني والانتخابات وغيرها، وصولاً لل 2019. ب 17 تشرين سبقت الناس المجموعات السياسية وفرضت هي واقع جديد. مفهوم المعارضة توسع ليتخطى ما يسمى بالمجتمع المدني والإطار الجغرافي اللي كان محصور ببيروت وجبل لبنان، وخلقت مجموعات من قلب الشارع بطرابلس وجل الديب وصور والنبطية وغيرها. جمعت ناس نظموا حالهم بالساحات وعلى واتساب ليسكروا طريق أو يطلعوا بيان أو يحرقوا صورة. انفرض نهج مختلف من العمل الثوري من خلال احتلال الساحات وفتح المناطق على بعضها وقطع الطرقات واحتلال المباني الرسمية وغياب القائد وغيرها. وشكلت هالظاهرة بأول شهرين من الثورة بلبلة عند النظام ومصدر قوة للثوار. انضم لمجموعات الشارع أحزاب تقليدية صنفت حالها معارضة، فتوسعت حدود المعارضة بعد أكتر وبطلت كتير واضحة. هالتنوع بتركيبة المعارضة سمح للثورة تضلها تخترع نفسها، بس كشف عن اختلافات سياسية واستراتيجية البعض منها طبيعي والبعض الآخر حاولت المجموعات تتستر عليه، والباقي تبين مع تطور الثورة. أسباب الاختلاف واضحة. الموقف من حزب الله بيتراوح بين يلي بيبرر لحزب الله باسم المقاومة ويلي بيعتبر حزب الله أساس المشكلة وأسوأ من غيره، ويلي ضد الكل بالتساوي. توجهات الاقتصادية تتراوح بين أقصى الليبرالية لأقصى اليسار. اختلاف حول الأولويات ومقاربة القضايا مثل المطالب النسوية أو محاربة العنصرية. تجال دائم بين مقاربة إصلاحية ما بدها تنهي النظام القائم، بدها تصلحه، وتانية ثورية رؤيتها جذرية بدها تغير النظام من أساسه. بتتموضع كل مجموعات الثورة على هالخطوط وبتخلق تحالفات ظرفية ومتناقضة ومن دون وضوح وتجانس سياسي. وضحوا مسألتين: الأولى إنه وحدة الصف منا ممكنة، والتانية إنه الفرز السياسي مش معلن. وبقية الثورة عاجزة عن إنه تجاوب عن الأسئلة المحورية يلي بتفرضها السياسة اللبنانية. هشاشة البنية التنظيمية للمعارضة فرجت مشكلة تانية، وهي صعوبة التواصل مع الجماهير المليونية يلي فاجأت الكل بالساحات. والسبب هو غياب الامتداد الاجتماعي والتنظيم المتين للثورة. ولا الثورة قدرت تنطلق من مكوناتها الاجتماعية وتمثلها، ولا المجموعة قدرت تخلق أطر تنظيمية للأفراد يلي شاركوا بالمظاهرات تيتنظموا فيها. بقيت الثورة عم بتطوف فوق كل المجتمع، علاقتها فيه مرحلية وظرفية محصورة بردات فعل بدل ما تفرض هي المعارك. وإجت الأزمة الاقتصادية الخانقة وصعبت إمكانية العمل السياسي طويل الأمد، واستفادت حالات سياسية انتهازية من هالوضع. طرحت نفسها هي كبديل وحاولت تملأ الفراغ السياسي يلي تركوا استياء الجماهير من أحزابها، أو حاولت تستغل المخاوف الطائفية. هالشي أكد انفصال المعارضة عن بيئة الثورة المليونية. بالمقابل ما قدرت المجموعات تخلق علاقة مختلفة مع الناس من خلال قنوات جديدة تجي محل القنوات الطائفية والزبائنية أو المؤسسات الاجتماعية المهترية. فبقيت المعارضة كحالة طالعية أو كلامية، ربحت الأفكار وخسرت بالسياسة. بعد سنة الثورة صارت عنوان للاعتراض على النظام، بس ما تحولت لحقيقة اجتماعية. باستثناء بعض التجارب التنظيمية الناجحة، ما بلش يتعمم العمل التنظيمي الفعلي إلا من بعد الثورة من خلال مبادرات قطاعية ونقابية وأحزاب سياسية جديدة وعمل سياسي لا مركزي. اجت هالمحاولات متأخرة،
برهن الانهيار أنه رد الضربات وبناء التنظيم بنفس الوقت شيء شبه مستحيل. بعد انفجار 4 آب بلشت المعارضة تحسم خياراتها السياسية. اليوم جنهاتك يا ميشيل عون. صارت تتشكل الجبهات والتحالفات على أسس أوضح، بوقت العمل الميداني والتنظيمي والتضامني عم بيتكثف بالأحياء. الرد على انفجار 4 آب كان نقطة تحول اجتماعية وسياسية، وممكن يكون اليوم فرصة لتحول المعارضة من حالة اعتراضية خطابية لإطار سياسي واجتماعي قادر يملأ فراغ انهيار النظام. بعد 4 آب ما عاد في شيء ممكن ينعمل إلا إعادة تنظيم ما تبقى من المجتمع.